السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في قناة ام زياد. اليوم غنصايب معكم واحد les tartes صغار اللي كيجيو بالفواكه الطريه، كيجيو رائعين. تابعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تشوفوا المقادير. بسم الله، غنعطيكم مقادير ديال هاد الكيك هادي. هنا عندي 4 ديال البيضات، عندي واحد ياغورت، عندي هنا كاس ما عامرش ديال الزيت، واحد ليمونه محكوكه، عندي التمر، الزبيب، السنيده، نص كاس ديال السنيده، عندي واحد التفاحة اللي مبشوره، هنايا framboise كحل وهنا احمر، وعندي واحد vanille وجوج ديال الخمارات، وعندي الطحين. انا غنبدا نصايب معكم الكيك ديالي. هاد الكيك هذا ان شاء الله نصايبوه في رمضان، نصايبوه حتى للدراري ديال المدرسة اللي رمضان كيجي رمضان ما كنبقاو نديرو لهم والو، كنصايبوا لهم هاد الكيك هذا، راه زوين بالفواكه، صحي. تابعوا معايا الفيديو باش تشوفوا كلشي. هنا غنطرب هاد البيض مزيان، ندير واحد شوية المليحه، شوية المليحه نديرها مع البيض. نطرب هاد البيض مزيان مزيان. تقدروا ديروا معاه شوية الخل باش ما تبقاش في ديك الزفوريه، انا ما حطيتوش في المقادير. كنبداو نضيفوا هذيك السنيده بشوية بشوية. تقدروا تخلطوا بالخلاط الكهربائي، انا درت غير هاد ديال اليد. نزيد زيت ديال المائدة بشوية بشوية. ندير ياغورت، هنا ضفت هذاك الياغورت. نزيد هذيك الفانيليا اللي عندي. هاد الفواكه هادو غنديرهم غير فوق ال moule، عندي les moules صغار ديال les tartes، انا غندير هادوك الفواكه من الفوق. نبدا نضيف الطحين، نغربلو الطحين. غندير داكشي اللي عيني ميزاني، غنخلط ونزيد الطحين حتى تجمع ليا الكيك ديالي. ما خصناش نديرو قاصح، خصو يبقى شوية مرخوف. نتوما صافي هادو درت 4 المعالق عامرين كبار، ما نبقى نزيد فيهم حتى شي حاجة. صافي دابا غندير الخميره، نضيف هاد جوج خمارات اللي عندي، نغربلهم حتى هما كيكونوا مكورين من الداخل. انا غنكمل التحراك وغنرجع معاكم. غندير هذاك الليمون اللي محكوك، كيعطي واحد النسمه زوينة، حتى غنسقي اصلا غنسقي هاد الكيك ديالي بواحد ال sirop ديال الليمون السكر. هانتوما الخليط كيجي مرخوف. ها ال moule ديالي اللي دهناه ورشاه بالدقيق. انا غنبدا نهز هكا غير القياس. ما نعمرهمش بزاف حتى غيتنفخوا. انا غنوريكم شنو غندير. هانتوما شي غندير فوق منه التفاح هكا. هادو راهم صحيين. هنا غندير التمر اللي مقطع. هادو غندير فخومبواز. هنا غندير الزبيب. نعمر معكم واحدة اخرى. غندير هاد الفخومبواز هذا هكا. غنبقى بهاد الطريقة هذه حتى نعمر هاد ال moule كامل ونرجع معكم. هانتوما ملي عمرت les moules انا غندخلهم للفران راه شاعلاه، وملي غيطيبوا ان شاء الله غنوريهم لكم. هانتوما كيجيو مشكلين وزوينين وراه بنان بزاف بزاف. ان شاء الله ترجعوا. هانتوما ملي جبت les tartes ديالي انا غنسقيهم. هنا عندي هذاك ال sirop ديال الليمون اللي قلت لكم كنصايبو، راني حاطه في القناة. درت معاه شوية ديال الشكلاط ابيض. هنا كنديروا عليه شوية ديال ال nougat اللي محكوكه. غنبقى بهاد الطريقة هادي نسقي هاد ال tarte ديالي كاملين. نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو هذا، وديروا لي like واشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، باش نبقى مستمرة معكم. وخلوا لي شي commentaire زوين بحالكم، وبلا بكم انا ما كايناش. وشكرا لكم بزاف بزاف على التتبعات ديالكم، الناس الجداد والقدام، شكرا لكم بزاف بزاف كتشجعوني. انا غنبقى بهاد الطريقة هذه كاملة غادا هكا تنكمل هاد les tartes ديالي ونرجع معاكم. هانتوما les tartes ديالي كيفاش جاو رائعين. وعمرت هاد les tartes الصغار وبقى لي الخليط درتو في هادو. هانتوما طيبتهم في هاد الزليفات هادو، شفتوهم عطاوني هاد الشكل، هاد ثلاثة الشكيلات هادو تما غنسقيوهم وغنديروا فوق منهم شي لعيبة هكا الكوك ولا شي حاجة. ونتمنى من الله يعجبوكم هاد les tartes هادو، راهم زوينين، غير ديروهم للوليدات في رمضان ان شاء الله بحول الله، يدوهم معاهم المدرسة. وبصحتكم وراحتكم، ونتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو، وشكرا لكم بزاف بزاف على التتبعات ديالكم.